جيش الأشباح الأمريكي الذي تلاعب بجيش هتلر وغير مسار الحرب العالمية الثانية. رسام ومصمم أزياء وفني صوت وممثل اجتمعوا معا في الحرب، ليس لإخراج فيلم دعائي أو رسم وتصميم بوسترات تحفيزية، ولكن للمشاركة فعليا في ميدان الحرب وجبهة القتال. قد تبدو الخطة غريبة، ولكن القيادة العسكرية الأمريكية آمنت بأن لأصحاب تلك المهن أدواراً حيوية يمكن أن يصنعوها وتغير نتيجة المعركة في جبهة القتال في الحرب العالمية الثانية، وأنشأت الجيش الوهمي الأمريكي. جيش الأشباح كيف يعمل؟ وهو جيش يتكون أساسه من 1100 أمريكي، لم يكن لهم أي علاقة بالأنشطة العسكرية، ممثلون وفنانون وكتاب ومصممون ومهندسو صوت، وكان على رأس الجيش مصمم الأزياء الأمريكي بيل بلاس. كانت مهمتهم هي حبك المكائد والأوهام لخداع جنود الزعيم النازي أدولف هتلر ودول المحور في الحرب العالمية الثانية، وذلك بنشر أوهام ومعلومات مضللة حول قدرات قوات الحلفاء ومواقعهم وتحركاتهم. برزت أنشطة جيش الأشباح الذي كان يعرف رسمياً باسم قيادة القوات الخاصة رقم 23 في الفترة من يونيو حزيران لعام 1944 وحتى نهاية الحرب العالمية الثانية. وبقوة العقل وليس العضلات نشط ذلك الجيش الوهمي في أوروبا، ونفذ أكثر من 20 مهمة عسكرية في الحرب العالمية الثانية على جبهات قتال عدة في أوروبا تتضمن فرنسا وبلجيكا ولوكسمبورغ وألمانيا على مدار الحرب. الأمر كان أشبه بإنتاج فيلم سينمائي، وكل مجموعة لها دورها الخاص في إنتاج الفيلم. فمصممو الأزياء صمموا زياً واحداً مزيفاً للقوات يرتديها ممثلون يقلدون الجنود الأمريكيين، ويذهبون للحانات المحلية حيث يتواجد الجواسيس النازيون ويتحدثون بصوت عال عن مناورات زائفة وجنرالات غير موجودين، مدركين أن معلوماتهم الخاطئة ستقابل آذان الجواسيس النازيين وتدعم وصول معلومات وتحركات وخطط زائفة للقيادة الألمانية النازية. فيما سجل مهندسو الصوت ومشغلي الراديو مكتبة مؤثرات صوتية تحاكي تحركات الجيش الأمريكي، فبثوا تحركات لشاحنات وقوات عسكرية مضللة. كما لعب المصممون والرسامون دورا جوهريا في الخداع البصري بتصميم المئات من الدبابات المطاطية وسيارات الجيب والشاحنات المدفعية والطائرات التي يمكن تضخيمها بضواغط الهواء لتبدو أصلية بما يكفي لخداع الاستطلاع الجوي النازي. وأضاف جيش الأشباح تفاصيل بسيطة يمكنها حبك المشهد البصري، مثل استخدام جرافات لإنشاء مسارات وهمية حول الدبابات القابلة للنفخ، واستخدام قذائف فلاش مدفعية وهمية تظهر إطلاق قذائف وهمية في الليل لإعطاء التأثيرات البصرية التي يريدها جيش الأشباح الأمريكي. أقوى عمليات جيش الأشباح الوهمي. لعب الجيش الوهمي الأمريكي دورا كبيرا في سد جزء غير مكتمل من خط القتال الأمريكي بآليات وهمية أثناء مهاجمة مدينة ميدز المحصنة في سبتمبر أيلول من عام 1944. أما العملية العسكرية الأكبر والأشهر لجيش الأشباح الأمريكي تعود لمارس آذار عام 1945. قاد هذه العملية رالف إنجرسول، مدير التحرير السابق لصحيفة نيويورك الأمريكية. الأمر كان أشبه حقا بتمثيل فيلم درامي لحرب بحبك خدع بصرية وصوتية قوامها ليس الحديد والنار، ولكنها سربت الأوهام للألمان. فمع احتلال ألمانيا لفرنسا خلال الحرب، حاول الجيش الأمريكي عبور نهر الراين لتضييق الخناق على النازيين والاقتراب من حسم الحرب. وهنا تجهزت أمريكا ب600 دبابة وآلية عسكرية كانت عبارة عن مطاط منفوخ ودمى على شكل دبابات وآليات عسكرية، ويمكن لسكين أو خنجر تدمير تلك الدبابات الوهمية التي قد تؤثر في حركتها الرياح العاصفة.
أما فيما يخص الصوت فهنا جاء دور مهندسي الصوت ومشغلي الراديو الذين شغلوا أصواتا قوية يصل مداها لنحو 14 كيلومترا للتحرك الوهمي لتلك الآليات العسكرية. المشهد كان مهولا وأظهر وكأن هناك 30,000 من الجنود الأمريكيين يتقدمون لعبور نهر الراين. مشهد لفت انتباه النازيين الذين استعدوا لمواجهة الهجوم المرتقب، ومع تشدد النازيين بذلك الهجوم الوهمي باغتت القوات الأمريكية النازيين بهجوم حقيقي من نقطة أخرى لعبور نهر الراين. مهد جيش الأشباح للجيش الأمريكي الحقيقي هذا المكسب الاستراتيجي في الحرب الذي ساعد بعد ذلك في هزيمة هتلر وقواته في الحرب العالمية الثانية. ماذا تبقى من جيش الأشباح؟ تواجد جيش الأشباح الأمريكي كان سريا للغاية لمدة 4 عقود قبل أن تفصح الولايات المتحدة الأمريكية عنه وعن دوره في الحرب العالمية الثانية. وتتعامل وسائل الإعلام الأمريكية مع جيش الأشباح بشيء من الفخر والتقدير لدور أفراد هذا الجيش الوهمي الصغير في تحقيق مكاسب ملموسة لأمريكا ودول الحلفاء من خلال خداع النازيين وتشتيتهم عن مسارح الحرب الحقيقية خلال الحرب العالمية الثانية. بعد الحرب ذهب العديد من الرجال الذين خدموا في هذه الوحدة لاستكمال مسيرتهم في الفن والترفيه، وقد اشتهر بعضهم بما في ذلك المصمم بيل بلاس والمصور آرت كان والرسامان إيل سورث كيلي وآرثر سينجر. ومن بين 1100 شخص قتل 3 من جنود جيش الأشباح وأصيب العشرات في خطوط القتال. وفي السنوات الأخيرة ومع التقدم في السن توفي معظمهم، ودعم برلمانيون في الكونغرس الأمريكي لتقليد الوحدة في الجيش الأمريكي ميدالية الكونغرس الذهبية التي تعد واحدة من أعلى الأوسمة المدنية في أمريكا. وفي عام 2013 خرج للنور فيلم وثائقي حمل اسم جيش الأشباح تحدث عن دور ذلك الجيش في الحرب العالمية الثانية، وشارك في الفيلم عدد من الجنود القدامى لذلك الجيش، وهو فيلم من إنتاج وإخراج ريك باير الذي كان منبهرا بعمل ذلك الجيش. ولم يكتفي بذلك الفيلم الوثائقي بل شارك في كتابة كتاب عن جيش الأشباح في عام 2015. وأنت عزيزي المشاهد، ما هو تقييمك لجيش الأشباح الأمريكي؟